لامبورجيني. أول ما بتسمع الاسم ده بيجي في بالك الأرقام العالية. 5.2 لترز V10، 640 حصان، 600 نيوتن متر تورك، 8000 بلس RPM، توب سبيد 325 كيلومتر في الساعة، والسعر $1,200,000. إلا حاجتين: وزن العربية 1422 كيلو، والزيرو تو 100 بتاع العربية 2.9 seconds. زيرو تو 209 seconds و200 600 نيوتن متر اوف تورك produced at 6500 RPM، 640 حصان produced at 8000 RPM. ممكن 600 نيوتن متر ما يكونش رقم مخيف، بس هو بيبان غير كده خالص. درستوا ايه عشان تعملوا الصوت ده؟ درستوا ايه اللي درستوه عشان يطلع صوت زي ده؟ Seven speed DCT automatic transmission. لازم تزودوا جير او جيرين يبقى 8 or 9 speed، عشان هو جير ريشوز قليله، فانت وانت ماشي على كروز كنترول 140 الار بي ام بيكون على 3300، ده يعتبر كتير شويه، فانت محتاج جير كمان بس ريحه ان ابقى ماشي على ار بي ام 2 ونص. بس ليه انت الكلام ده يفرق معايا؟ الايفو عليها 7 أضعاف الداون فورس اللي على الهركان الطبيعيه. ده عشان دي الفلسفه الجديده بتاعت لامبورجيني، ان هم يزودوا الوزن عشان تبقى العربيه ديل يوز اكتر. هل هي ديل يوز اكتر؟ عايز ديل يوز دلع؟ هات لك E63، ما توجعش دماغي. زي ما العربيه طياره، ولكن 100 to 0 في 31.9 meters. اول ما نزلت هراكان 2014 الناس بدأت تتكلم على الشكل. قال لك الشكل، يعني انا بقارن مع عربية سوبر كار او بقارن مع لامبورجيني. قال لك العربية شكلها مش لامبورجيني، يعني انسوا اللون الاخضر والكلام ده كله، بس برضه في اختلاف. بعد ما عملوا التعديل بتاع هراكان ايفو فرقت العربية، وبين ان فعلا العربية بقى شكلها اجريسيف اكتر، بداية من الفنتس اللي اتحطت قدام. طبعا البامبر كله اتغير عشان الايروداينامكس وعشان الاير فلو والكلام ده كله. من الجناب حطوا الاير فنت بتاعت المورتشيلاجو، وطبعا عشان يخففوا وزن العربيه اكتر بادي العربيه كله معمول من الالومنيوم والكربون. الانتيك فالفز معموله من التيتانيوم، فكل العربيه حاجات عشان تساعد تخفيف الوزن. رنجات العربيه 20 راكبين على تايرز 245 30 قدام، وورا 305 30 على رنجات 20. التايرز دي من شركه بيريلي. بريكس العربيه كاربون سيراميك بريكس بتيجي ستاندرد 6 بيستنز قدام و4 بيستنز في البريكس اللي ورا، زائد الاكزوست سيستم الجديد اللي اتحط، وده متاخد من الهراكان بيرفورمانت. الناس بقى يقول لك انت ازاي بتقعد تعيش في الازعاج ده، ولو حد قال لي ازعاج هزعله. مش عايز ازعاج يا حبيبي، روح على استرادا ولا في اي حاجه اوطي صوتي اكتر. سامحني دلوقتي، سامحني. تيجي بقى على سبورت بقى بيديك ان انت لما تكون عايز تلعب فبيخليك تلعب.
خدتوا بالكم من حاجه؟ ان عمركم ما هتشوفوا اي سوبر كار ماشي بسرعه. يعني لو سرعه الشارع 100 هو هتلاقيه ماشي 60 70. مش مستعجل على حاجه. ده راكب لامبورجيني، ده وصل ليفل الوحش. يستعجل لمين؟ فيها كيلو سنتري؟ لا. السيتس كهرباء؟ لا. مريحه؟ لا. ستيرنج شكله حلو؟ لا. مكيفها قوي؟ لا. فيها كول سيتس؟ لا. طب هيتد سيتس؟ لا. هيد اب ديسبلاي؟ لا. ادابتيف كروز كنترول؟ لا. لين ديسيبلين؟ لا. كوليجن افويدنس؟ لا. انتيريور اصلا عامه حلو؟ لا. هل يهمني اي حاجه من اللي انا قلتها دلوقتي دي؟ ده مش انتيريور عربيه، ده كوكبيت طياره. فمقارنتي مش هيكون ليها اي معنى لما اقارن انتيريور عربيه بانتيريور طياره. اشاره يمين وشمال من الستيرنج، نور عالي من الستيرنج، مساحات من الستيرنج، كروز كنترول، والباتنز دي بتغير لك الحاجات اللي موجوده في الجيج، والاختيارات مش كتيره. الجيج بيتغير شكله، سترادا لون الجيج ازرق، سبورت لون الجيج اورنج نفس الجيج بتاع السترادا. كورسا الجيج بيتغير تماما الى تراك اورينتد جيج. باتنز الطياره دي فيها باتن هيدروليك لو دوست عليه، ولأول مرة في تاريخ لامبورجيني هوريكان 8.4 انش HMI انفوتينمنت سيستم، ولايقة على العربية، ومش هوريكم أي حاجة غير دي. لامبورجيني من ذكائهم عاملين ال LDVI سيستم ده زي مونيتور يعني هو بيتحكم لك في كل حاجه في العربيه، بيتابع لك كل حاجه. يعني بتتكلم على سواقتك، طريقه الجريه بتاعتك، الاكسلريشن بتاعك، حتى اللونش نفسه بيوزع لك الاول ويل درايف سيستم، يعني بيوزع لك حسب انت الطلعه بتاعتك انت تطلع ازاي، الباور اللي انت محتاجه قدام عن اللي محتاجه ورا، يعني هل في فرق. فهو بيبدا يوزع لك التوزيعه دي عشان خاطر يطلعك اللونش الصح. حتى كمان وانت ماشي لو داخل على كورنر، الكورنرز كمان بيوزع لك، بيعمل لك في حاجه اللي اسمها تورك فيكتورينج. التورك فيكتورينج دي بيقسم لك الباور بتاع العربيه، بيوزعه لك يا اما على الشمال يا اما على اليمين حسب انت داخل على اي دخله. كل ده طبعا بيحصل في يعني جزء من الثانيه. يعني انت مجرد ما انت بتبقى داخل، هو عنده في 3 جايروسكوبس موجوده في العربيه، بيقرا الانبوت بتاعتك. يعني انت وانت داخل مثلا على دخله كورنر مثلا بسرعه عاليه، مجرد ما انت بتفرمل هو بيبدا يحسب الفرمله بتاعتك كانت قد ايه، فبيبدا يعمل لك التوزيع. اللي عايز اقوله ان العربيه دي بتخليك انت واثق في نفسك، بس لازم تثبت العربيه برضه. فيها حاجه كمان على موضوع، لو انت ماشي دلوقتي على سترادا، انت ماشي على سترادا دلوقتي، ده الستريت اوكي، وهو بيبقى اوتوماتيك. مثلا انت عامل انت عندك هو اوتوماتيك اوكي على جير 7، فجير 7 اللي هو اعلى حاجه، فالعربيه ماشيه هاديه خالص بالنسبه للامبورجيني، هي كده تعتبر هاديه اوكي. طب انت عايز تدوس فجاه مثلا كيك داون وهي ماشيه 7، انت مجرد ما بتدوس ترجع. الصوت اللي طلع ده هو صوت سترادا، انت ماشي، ده يعتبر اهدى حاجه في لامبورجيني، بس برضه اديتك البرفورمانس كله. واستيعاب العربيه غريب، يعني العربيه بتستوعب بشكل غريب في ثانيه. يعني قبل ما انت تبقى كانك بتفكر هتعمل ايه، هي عارفه، هي قاعده دايما العربيه ستاند باي، العربيه قاعده مستنياك هتدوس امتى هتعمل ايه. فلا
صحيح ازاي ما فيهاش كاب هولدر يعني؟ هتحطها لي في اي مكان.